السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين الغاليين، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. لقاكم هذا الفيديو ان شاء الله بالصحة والسلامة. كيف كتشوفوا اليوم اخواتاتي، جبنا لكم هكا موديلات في كسيوات ديال الخيط انيقين وعصريين، تلبسيهم مع البوتيو اختي وتلبسيهم مع الليبه هكا، كيجيو واعرين في اللبسه وبالالوان اللي نتيا بغيتي. نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم، واذا حبيتوا انكم تشروهم ولا تسولوا على الثمن ولا هكا، مرحبا والف مرحبا خواتاتي. خلوا لي التعليق وانا نجاوبكم على الراس والعين. شوفوا كي كيجيو في اللبسه انيقين. والبنات هاد اللباسي راهم جداد، الله دارجين في السوق، الله تحطوا في السوق جدادين. الفصل ديال البرد هكا شي حاجة اللي زوينة وجديدة، ماشي من الموديلات تاع 2023، موديلات جداد. نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم البنات خلوا لي واحد les likes اخواتاتي وانتي كتفرجي، الله يجازيك بخير. ما فيها بس ضغطي لي على داك الزر ديال like، واللي ما متابوناش تابونا ان شاء الله باش يوصلها الجديد. مرحبا بالناس اللي انضموا للقناة، مرحبا بهم الف مرحبا، لهلا يخطيكم. ومرحبا حتى بالناس القدام اللي كانوا déjà معايا في القناة، حتى هما لهلا يخطيهم. نتمنى لكم فرجه ممتعة، الى اللقاء مع فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.